هنايا البنات كما راكم تشوفوا sinon حنا انا جايين ندودرو باش تسنى دالتك وتصح لك صح. هذا اللي دائما انايا نحب ندير voilà sauce à la شهية. الله يسلمك. شكلته خاطئ. Voilà. البنات هنايا كما راكم تشوفوا عندي pizza chef avec une salade, des frites. بنينة. اهلا البنات، ان شاء الله تكونوا كامل في احسن الاحوال ويلقاكم ce vlog بخير. Donc رايحين تشوفوا حوايج بزاف متنوعين في هذا ال vlog اللي كان ما بين دارنا وداري. Donc كنت رحت قعدت في دارنا واحد 4 ايام ولا 5 ايام parce que le mari كان عنده شغالات. Donc j'ai profité l'occasion قلت له نروح نريح عند ماما شوية. Voilà البنات كما قلت لكم قبل ما يلحقني للدار كنا جزنا الكوستا، فطرنا حاجة خفيفة، ومن بعد في الدار العشاء اختي ربي يحفظها الكبيرة كما يقولوا خبطتنا بواحد تليتلي ما شاء الله، كي على بالها بلي راني جاية للدار قالت لي eh ben العشاء رايح يكون من عندي. Donc طيبت مسكينه ربي يحفظها وبعثتنا للدار كامل. هذا ما كان في دارنا، ما صورت لكمش حاجة كبيرة parce que راكم تعرفوا كل دار عندها خصوصياتها ومحافظين، يعني ما يحبوش هكذايا حاجة تخرج في اليوتيوب راكم تعرفوا. Alors sinon جوزت ايامات هايلين في دارنا، وكما يقولوا دار الوالدين اعز الله يبارك. ومن بعد وليت لداري. هنايا البنات كما راكم تشوفوا هدا وين جيت من دارنا، اسمع هدا وين جا الزوج الكريم جابني من دارنا après قاعدة تاع 4 jours ولا. Donc حبيت هنايا ن partager معكم هاد la robe حجاب ولا عباية اللي كنت شريتها bien sûr من عند ريم ريمال. ريم ريمال بالنسبة اللي ما يعرفوهاش راهي تبيع العبايات والحجابات bien شابين، le tissu تاعها qualité هايلة، c'est pas de la publicité mais حاجة كتكون مليحة تنقال. Alors برك باش تعرفوا كانت في بازار حمزة تاع بازار، alors بدلت راهي في ال rez-de-chaussée تاع بازار حمزة هذا مكان. Donc كيما راكم تشوفوا شريت هاد العباية جاية voilà جاية une robe décolletée noire ويجي فيها هذاك الفوقاني هاد الجيلي ولا المفتوح راهو très tendance والقماش بزاف روعه. انا كانت نقصت لي اختي منها parce que جاتني طويلة، راهي هذه دير 650 فيها noir وفيها ال rose، يتسمى هاد le haut يجي noir ويجي rose. Alors راكم تعرفوا كي تروحي لداركم سيداتي لازم تجوزي على هذاك l'étape تاع تشري حاجة. هذه هي. Donc هاي ليك زدتها la collection اللي راهي هنايا. هذه هي البنات، حبيت ن partager معكم هاد le truc. Non اني جاية دوك نقول لك. شكون؟ شنو هذا؟ لق ولا je sais pas شنو. كيما شفتوا البنات ما حبيتش ن couper لكم هذاك المقطع تاع la discussion بيني وبين محمد. Donc دائما هكا يهبلني كي نكون نلبس يقول لي طولتي نروح نتسناك لتحت، راكو تعرفوا. المهم ربي يحفظه لي ويخليه لي ان شاء الله ويخليكم ازواجكم. الدخول الى City Center كارفور محمديه. ما شاء الله ذاك الغاشي parking complet عن بكره ابيه. donc نزيدو نشوفو الفوقه الا كاين بلايص بزاف، راهو الغاشي للبرا وللداخل. شوفوا كامل les places prises. دوك نطلعوا الفوقه هيا كش ما نلقاو بلاصة. نشوفوا للفوق كيف كيف، شوفوا complet وكاين شوية الناس راهم يخرجوا ولا راهم يحوسوا كيما راهو معمر الله يبارك، parce que اليوم ال week-end. City Center عند ايغلو واحد الغاشي، لازم تماركي اسمك باش تسنى دالتك وتصح لك تتعشى. خدينا هذا كما راكم تشوفوا chicken biryani شان اي اواد je sais pas، فيه le riz biryani préparé avec du poulet و mélange تاع les épices indiennes و dans un style typiquement indien dum biryani، يدير 135,000. هذا c'est un plat pour deux personnes. هو يدير لك حنا يدير لنا هو le plat pour une seule personne يدير 135، وكي ديروا pour deux personnes رايح يدوبلي لكم يعني la dose. كيما راكم تشوفوا هنا كاعيتين هادو رايحين نسيوهم pour la première fois، كيما المهرجة chicken mouton rice هادوما، ومن بعد يزيد لنا معاهم les sauces و fromage هاد الزوج. شوفوا لي هنا les galets parantha wali Indian bread ولا الخبز الهندي. عندكم هنا روتي شوفوا فيه pain maison indien du quotidien يدير 15,000 الوحدة هاوليك. وعندكم هنايا parantha pain indien préparé à la farine noire، هذا ما كاش يدير 20,000 الوحدة. كاين النان هذايا les indien préparé avec des graines de sésame بالجلجلان، وكاين هذا garlic بالثوم انا ما نحملوش، وكاين هذا keema naan فيه ال farci à la viande hachée، وكاين هدايا stuffed naan، وكاين هذا paneer kulcha هدايا تاع الفرomاج، هذا اللي دائما انايا نحبو. voilà ندو هاد légumes spicy. Voilà هذه sauce piquante، تحب الحار شوية sauce à la menthe شهية. هو البنات يجي هكذايا هذا الخبز يجي هكذا لداخل فيه ال poulet des morceaux هكذايا كما راكم تشوفوا. وصحة عشاكم. وهاوليك المطعم كما راكم تشوفوا شباب هايل. نديركم موسيقى هندية الله الله. Voilà صحتكم وشهية طيبة للجميع. S'il vous plaît, programmer Pro. هنا البنات كان جاب le monsieur معاه شوية les noix ولا مكسرات، donc جاب des sachets chaque modèle في sachet ديالو. انا à chaque fois نحب اللي يبقى لي هنايا نديرو في un récipient هكذايا تاع الزجاج، نحط كامل نخلطهم مع بعضهم très très bien كيما راني خلطهم، et après نبدا نعمر ال bocal ديالي. انا هذه هي الطريقة تاعي بالنسبة للبقوليات كامل، تما الحاجة اللي تقعد لك ديما القديمة ابداي بها، على بالي بلي كامل تعرفوها، mais peut-être هكا des fois تغيبنا انا وحده يغيبوا لي بزاف عفايس ما نكذبش عليكم. Donc هنا راني نعمر فيه كامل. هنا البنات كانوا عندي الحوايج رايحة ندير un lavage ان شاء الله. Voilà وعندي حوايج يعني فيهم شوية يعني الحجابات ديالي و des robes هكا شوية délicates، donc رايحة ندير لهم programme délicat ان شاء الله. هيا حبط. المهم هذه هي. Voilà. Voilà, يجي فيه 45 le temps اللي يغسل و 800 essorage ويتغسل لكم ب 20 température parce que كيما قلت لكم programme délicat. Voilà. دوكا نديرو شوية sport ومن بعد نعاودو نطلعوه. هيا نتلاقاو من بعد ان شاء الله. البنات هنايا كما راكم تشوفوا عندي هاد les lampadaires plumes هادو تاع الريشة. donc دائما انايا نخاف باش نمسحهم يفسدوا et tout. alors لقيت غير هاد الطريقة تاع les lingettes. حكمي اي lingette عادية بالنسبة اللي عندهم هاد le genre تاع lampadaire و يعني مسحيه عادي. donc هو surtout كي بيض genre هكا تلقاو فيه des fois la poussière et tout. انا نمسحو غير هكا généralement، وهذا l'avantage تاعها c'est كي يدور و genre يديمونطا. voilà انا نمسحو غير بهذه الطريقة. voilà شوفوا شفتوا la poussière. donc راهو كما يقولوا موسخه parce que جاية en face الطاقة تاع dressing. donc ce qui fait رايحة دائما تكون معرضه للغبره et tout. mais دوكا راهي intacte. voilà يعني مسحه غير خفيفة هكا تولي ما شاء الله. وبالنسبة لل pied تاعها التحتاني كما راكم تشوفوا c'est en acier تسمى inoxydable، هذاك ما يتصدد. كيف كيف lingette هكذايا ونجوزلو عادي جدا. ودوك نروح تاني لتاع الصالون وتاع la chambre تاعي. aussi البنات هذه celle de salon راكو تعرفوها من داك تصورها لكم مع الماكلة. donc يتسمى تتحكم مع الماكلة ماشي قصدي. alors كيف كيف غير هكذا برك parce que كنتو تعرفوا هذا ريش طبيعي، يعني ريش حمام طبيعي، donc حافظوا عليه. donc انا غير بهذه الطريقة هكذايا وراني نمسحها ونلقى يعني lingette نلقاها رافده هذيك la poussière، نعرف بلي راهي مغبره. هذا مكان وقلت لكم راهي هكا الدور. هذه عندها triple pied كيف كيف inoxydable كما راكم تشوفوا. donc بنفس الطريقة نمسحها، نمسح لها رجليها عادي بال lingette. voilà وهنايا كما راكم تشوفوا تمتم تتنظف parce que la couleur تاعها gris ماشي كيما البيضة الاخرى. donc تمتم هكذايا انا ديما نتهلا فيهم، ما نخليش يعني la poussière تركبهم بزاف ويتغبروا ويولوا شامتين للمنظر. كما يقولوا كل ما تشري حاجتك غالية ولا رخيصة غير حافظي عليها باش تدوم لك bien sûr. كما يقولوا عدم المحافظة، اي حاجة لو كان تشريها كما يقولوا باي سومه ما تحافظيش عليها رايحة ما تقعدش معاك bien sûr. هاي ليك البنات. بالنسبة لهذه تاع la chambre تاعي جاي ال plume تاعها شوية délicat par rapport الاخرين. donc هذه دائما كيما يقولوا نخاف عليها، genre ما نديرلهاش حاجة ثقيلة ولا juste غير هكا كيما راكم تشوفوا تتشمخ بال lingette هكذا، يعني ضربات كيما قلت لكم خفاف خفاف تلقاو هذيك la poussière كامل تروح لها. donc غير هكا خفيف خفيف انايا نمسحها. وتاني هذاك le pied تاعها راهو stainless steel يعني inoxydable. donc غير هكا ضربات خفاف انايا ندير لها. voilà وديما هكا كي نمسحها نرشها هكا ب brume ولا عطر تاع ملابس ولا تاع كما يقولوا تاع البيت، تولي ريحتها ما شاء الله. يعني هكايا اللي نحافظوا عليهم. البنات هنا après ما نجي من دارنا نجي directement نرجع les produits تاعي اللي بلاصتهم راهي باينة. donc ندي toujours معايا كما تعرفوا les produits. voilà واش ديت نعاود نستفهم. فوريو هادي، وديما هذا اللي ما يخطينيش l'eau de mer سنتيمير تاع الحساسيه. Alors نرجع كامل في بلاصتو كلش، ونزيد هنا نرونجي الماكياج تاعي. راكو تعرفوا هذا ال box العجيب اللي ندي معايا soit les voyages ولا كما يقولوا لدارنا. Voilà, donc je range ستير.